السلام عليكم، عيط لمنير، عطيت له les mesures بال Viber، جا même pas 24 heures جا خدم الخدمه، يعطيه الصحه، الخدمه كانت متقونه، تبارك الله فيه. الله يسلمك. ما تقلقش كاع راسك عمي الحاج، هاي ليك. هاي la salle de bain تاعو. المهم انا عجبتني même بال faïence قاسها، تاقا جبتها في ال coin، ما ما جيناتناش في المونتاج، تيوات دايرهم encastrés la même chose، ما جيناوناش في المونتاج، كلش جا propre. هنايا نتريتيو silicone transparent مور ما نفيسيوها، هنايا ما يبانش، راكو تشوفو هنا كاين سيليكون، هنايا كاين سيليكون، مالا ال faïence يبان وكلشي يبان. ها داير طوالات هنايا دوش، وعندنا وين تتوضا الانسان. هايليك عمي الحاج خير راضي علينا. تبارك الله فيكم، الصحة. الله يسلمك بلا مزية. السلام عليكم.